السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. في حقا توحشتكم بزاف بزاف، ولكن لظروف خاصة ما هضرتش معكم شحال هادي، ولكن والله تتوحشتكم وحده وحده. كنسلم عليكم كاملين وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حبيت اليوم نشارك معكم هذا فطور اماراتي عادي. هذه تعرفوها البنات، لوبيا، هذه خبيصه، هذه لوبيا بالطماطم، يقولوا لها هنا فاصوليا. هذا جبن وعسل، هادو القيمات، هذا البغرير ديال الامارات. هذا بلاليط، الاسم شوية يجيكم غريب البنات. هذا الشهرية كيف ما كنديروا حنا حلوة، بحال تجي بحال السفه، كيديروا فوق منها البيض اومليت. هذا خمير، هذا رقاق. هذا الخبز كيقولوا لي رقاق، ممكن يدار مع البيض والجبن فاش يكون كيطيب كيديروه وسط منه، ممكن ديروه مع النوتيلا مربى. شوفوا نتوما اللي بغيتو تاكلوا به. هذا الفول طيبو هاري، هذه يقولوا لها هنا بجله. وهذا الحمص طيبو جاري. هذا المغربي اللي معايا قال لي طيبو جاري، طيبو هاري. هذا يقولوا له هنا نخي. هذا فول بصارة بس على الثقيل. هذا البيض ومطيشه باش تزيان العيشة اللي حنا كنموتوا عليه في المغرب، هما كيديروا ليه بحال هكذا، تكون الطماطم مازال ما طابتش مزيان، وكيديروا عليها البيض كتجي بحال هكذا، كيقولوا لها هنا الشكشوكه. هذا كيف ما وريتكم في الاول، هذا جباب، هذا الشاي اتي اختي المغربي. يلا البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتلاقى معكم ثاني فيديو جديد. كنبغيكم بزاف بزاف. معكم نهى، باي باي.